سبحان الله، احنا العراقيين دائما مميزين. تخيلوا اغلبنا انولد ب1/7، عندنا عيد ميلاد، اغلب العراقيين اليوم عندهم عيد ميلاد 1/7. وبما ان هذا اليوم مميز بالنسبة للعراقيين، حبيت اجيب ورد ووزعه على الكل عيد ميلادهم اليوم. بس عندي سؤال، ليش كنا بنفس اليوم؟ شنو رأيكم بهذا السر العجيب؟ هل انتم من نادي 1/7؟ إذا أنتم من نادي 1/7 أو عندكم أحد من العائلة، طبعا مو ذول الألفينات أكيد لا، بس قبل الخمسينات والأربعينات وهيجي أكيد 1/7 لازم أكو بالبيت 1/7. فاكتبونا بالتعليقات. وهمنا أكو دول ثانية عندهم 1/7، يعني تاريخ مميز لكلهم ينولدون به، لو بس بالعراق عندنا ظاهرة غريبة. وكل عام وانتم بألف خير.